السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير يا ربي كاملين. غبرت بزاف هادي من غبرت على اليوتيوب، رجعت ان شاء الله يا رب العالمين باش نعطي لكم الدروس باذن الله. غادي نبدا معكم هاد السواقة. الا عقلتوا معايا على هاد الثوب كنت بديت فيه وحبست، دابا ان شاء الله غادي نبدا معكم بالسقلي الصم كما كتشوفوا. غادي نبدا معكم بالطرز باذن الله بشوية بشوية. بالنسبة للمبتدئات اللي راه دخلوا عندي جداد ما شاء الله عليهم، كيخليو لي تعاليق زوينين. غنبدا على بركة الله ومن بعد ان شاء الله نكمل معكم الهضرة. اول حاجة كما كتشوفوا معايا الرسم، غنوريكم حتى الرسم ان شاء الله من بعد. غادي نبدا اول حاجة بحال هكا. بالنسبة للسقلي ما برمتوش كما كتشوفوا، عندي هنايا على 4 الشعرات زائد 4 الشعرات كتولي على 8. نتوما عندي 8، يعني ما بغيتش نديرو غليظ بزاف، بغيت نخليه شوية رقيق باش تجي الخدمة مزيانه. غادي نبداو منا من الراس اول حاجة، وغادي نبقى نهبط هكا حتى لهنا. بالنسبة للمبتدئات غادي نوريهم واحد الطريقة كيفاش يقسموا لهاد الزواقه، كيفاش غيخدموها. نبداو على بركة الله. واحد المتتبعه قالت لي شنو هما دفن الغرز. دفن الغرز هما اللي كيجيو مخبيين تحت الطرز باش كتجي الورده كتجي زوينة وكتجي باينة بحال هكا. هكا كتجي وحده حدا وحده. كنجي نهبط هنا كما كتشوف حداه هنا، نبعد واحد شوية باش نبقى نهبط معاها بحال هكا. بالنسبة لهاد الدائرة كما كتشوفوا هنا عندي يعني عريضة، هنايا رقيقه يعني صغيرة كما كتشوفوا. غادي نحاول ما يمكن انني هنا ندير دفن الغرز في هاد البلاصة باش تجي لي هنايا مصوبه مزيان. هنا كتجي لي صغيرة، هانتوما كنهبط حتى نهبط غير النص، يعني ما كنهبطش كامل حتى لهنا، نهبط غير لهنا بحال هكا. هذه اللي من كيقولوا الدفن الغرز. خلات لي واحد المتتبعه تعليق وكنجاوب عليها. نتمنى ان شاء الله يكون مفهوم وتستافدوا ان شاء الله يا رب العالمين. وكنجي بحال هكا وكنجي نهبط تحت منها. شفتوا كيفاش كتجي؟ دابا كنوريكم بعرض البطيء باش تستافدوا، ومن الاحسن يعني تخفوا يديكم في الخدمة. بالنسبة للرسم خص لكم ترسموا نيشان، ما ترسموش بالستيلو يعني ستيلو زرق ولا شي حاجة. انا هنا هذا غير باش نعلمكم وصافي، دايرة بستيلو. كاين ستيلو خاص ديال البلانشا، انا نوريه لكم بحال هذا، كيتحيد غير بالفوار يعني بشي حاجة سخونة كيتحيد. ها انتم الضف الغرز كيفاش كتجي. هنا غادي ندير وحده مخبيه هنا للداخل باش ما تبانليش. ها انتم تجي بحال هكا، وفي نفس الوقت ما كتجيش معرف بزاف بزاف. بحال هكا كما هنا زيرت شوية، خصكم بس اللي ما تزيروش بزاف باش ما يجيلكمش مكمش، يعني الثوب مكمش بحال هكا. ها انتم النص كيفاش خدمتو. انا غنطلع معاها حتى لهنا. بغيتو نتوما ترجعوا لهنا لهاد الراس هنايا، تقسموا الزواقه ديالكم، تخدموا مثلا هاد النص، تخدموا هاد النص هذا وتبقاو تهبطوا معاه بحال هكا هو هذاك، يعني كتسهلوا عليكم الخدمة. كما درت هنا كديروا هنا. بغيتو تطلعوا معاها هنا منا كتبقاو تطلعوا حتى نوصل هنا ونبقى نخدم الزواقه ديالي. انا نوريكم دابا. هنا غنطلع شوية كما كتشوفوا في هذه البلاصة هنا، هنا راني طلعت واحد شوية عليها، يعني واحد نقصت واحد تنقيزه كما كتشوفوا. شوفوا. بالنسبة للصقلي ما كنبرموش كما قلت لكم، كنخليوه هكاك على شعره، نخدم به على شعره. وباش ما يعذبكمش هنا غير في الراس في هذه البلاصة هنايا كندير لها الشمع. ما بقاليش بزاف صراحة، بقى لي غير واحد شوية ديال الشمع. ها نتوما نديرو غير هنا في الراس بحال هكا، وباش ما كيعذبنيش وصافي، باش ما كيبقاش يتحل معكم. هاد الطريقة كنديروها حتى مع الحرير، كنخدموها حتى مع الحرير كما كتشوفوا بحال بحال. هنا درت وحده قصيرة كما كتشوفوا ما وصلتهاش حتى لتحت، غادي نعاود لها بحال هكا. هانتوما هنا راه كتبان انا مضروبة هنايا، ما كتبانش فينا هي، يعني هذه هي اللي ما كيقولوا الضفن الغرز. بالنسبة للصقلي ما تبرموش طويل بزاف، برموا اللي غادي تخدموا به، ما تبرموش طويل بزاف سواء يعذبكم في الخدمة. بالنسبة للمبتدئات فاش تلقوا يديكم في الخدمة ان شاء الله هذيك الساعة واخا درتوا الخيط طويل يعني صافي تكونوا تولفتوا معاه. غنبدل هنا الخيط نتاعي. ها انتم هنايا غادي ندير هاد الطريقة هادي باش كتجي خدمة من التحت كتجي مفينيه. الصقلي راه كيتحل البنات الا عقدتوه وصافي راه كيتحل. درت لكم هاد الطريقة هادي باش تفاداو هذاك الحلان وداك الخدمة اللي كتجي معبسه. ندير لها بحال هكا. بحال هكا غادي نخدم على هاد البلاصة باش ما تبانش. كما قلت لكم الصقلي كنبرمو على 4، عندي هنا 4 الشعرات زائد 4 الشعرات، فاش كنجمعوهم بحال هكا كيوليو عندنا 8. بغيتو تخدموا على الرقيق تكون الخدمة رقيقه على هاد، نقصوا في الشعرات غديروا 3 الشعرات زائد 3 غيوليو عندكم 6، هذيك الساعة تكون الخدمة رقيقه عندكم. بغيتو تكون عاد غليظة عاد كتزيدوا الشعرة ديال كتزيدوا يعني في سميتها في الصقلي باش كتكونوا كتجمعوه. انا هنا كما قلت لكم ما مبرومش، خليته هكا غير راني غير مجموع وصافي جمعته باش ما كيعدلش في الخدمة. وهنايا في هاد البلاصة دائما كنديروا لها الشمع بحال هكا. غادي نرجع لهنا نعقد الخيط نتاعي بحال هكا. هانتوما كنعقد في هاد الراس كما كتشوفوا بحال هكا. ما بغيتش نوقف الفيديو، بغيت تستافدوا باش تاخذوا الفكرة كيفاش كنديروا من الاول حتى الاخر ان شاء الله. وكنولي نخدم عادي، فين حبست كنولي نخدم. بالنسبة لتحت كتجينا الخدمة بحال الفوق، على كتجيش الاختلاف بزاف فاش كنديروا هاد الطريقة هذه ديال العقد، كنعقدوا الخيط فيها. بقات لكم شي وحده هكا خاوية في هاد البلاصة كما كتشوف هنا، كاين بس ترجعوا بحال هكا عليها. كنتمنى تكون تعجبكم الطريقة اللي درت وتجيكم سهلة ان شاء الله. وبالنسبة للخفان ديال الخدمة، يعني تخدموا دغيا ان شاء الله، خاصكم تحطوا حتى المرمى ديالكم فوق شي مخده ولا فوق الطبلة بحال هكا كتعاون وكتبقاو تخدموا. انا كنعمل بحال هكا، هذاك الثوب الزيادة اللي كيكون عندنا بحال هكا كنجمعوه لواحد القنت، كنقبضوه مزيان وكيعاونوا في الخدمة. هانتوما بالنسبة للخدمة ما كنزير ما كنرخي، المهم عيني ميزاني. الا كان عندكم الكتان توب، يعني توب من هاد داك النوع ديال الالاستيك، من الاحسن ديروا لهم هذاك الفيزلين كيلصق بالبلانشا يعني. هنا بدلت الخيط كما كتشوفوا، غادي نخدم هذا الجزء اللي بقى لي هنا كما خدمت هذه الجهة غادي نخدم هنا. غادي فين كملت هنا كمل الخيط غنبدا منه وغادي نجي معاه بحال كما درت هنا ندير هنايا حتى نوصل هنا. غادي نوريكم الشكل النهائي باش ما يجيكمش فيديو طويل، باش نوريكم ان شاء الله زواقات وحدين اخرين. غنكملوا ونشارك معكم. بالنسبة للشكل النهائي كيفاش كيطلع، بالنسبة نوريكم منا كي الوراء كي الامام، يعني ما كيجيش فيهم العقدات بزاف، كتجي مفينيه. بالنسبة للامام هانتا غادي نشارك معكم ان شاء الله العقيدات اللي غادي ندير هنا، دوك الشعل كل واحد شو كيكون الطريقة ديالهم. يعني كاين المهم هنا ندير لكم هنا الشعل ان شاء الله بالسقلي الصم، وتراقبوا فيديو الثاني ان شاء الله. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش ب like وتبارطاجوا معكم الفيديو باش تعم الفائدة ان شاء الله، وما تنساوش معكم لايكات وتعليقات ديالكم الزوينة، ونخليكم دابا في امانه الله وحفظه. فيديو الجاي ان شاء الله.